كبرات تخاتلتي مدبر ساتلايت تلفزيون إريسات نخلكم أمنت إسلامنا انقواع نعيد الفترة بكعبكم النابلنا سنايت منتنا نقلت انبقارد نلومي عالمنا أبو وطر الزبل حدا مدب حزنا لكم كريمنا لنا نمكتتالو بخبري نعدم عالم أبستربت أتلوك بحدا بعال سلطان مربب سلياز وطس مقلتي صلوه أب كلن أهقرات كبات أحزخ إليو أب بيت صحفة كونغرس أو واشنطن زربو قالات مبزعتو جيزي أشحات كيلومترات رحقهم أبزركبو تراسبات أب مأخلاي مبراق أبز ركبا سدرابيتات سراحتنياتات نداد وشمت كمون كاب كوينات رحقهم دحنت أب زقوا متو سدتنياتات سعبيناتهم كالي لا يكونن أبز قربا وان لعلوت مراحتي مربب سليا أمريكا بزعباتي أب زوريا إيران زلو تنقف غلطات أب لعلوي بايتوك ويدما كونغرس أمريكا مجلسي أب زهابو الأوان كمزيوم عينت قالات تسميعهم يوم ما أكلنا يزيزته تولسي قبار رغت كون كلا نحقق تحقي أمريكا منقست إيران زعانو وقنك عاقمو استداخم مخانو أتم بها مسكرنتا أب مجمر تغل تشحن إسران حموشتين دحرز تخير وقع عسر تغل تمعالتات تباهيلو أبز صواع حتصير قنك كبير قجيتيو تسميعو أبز رز مزي أمريكان إسرائيلين أبلع الوتها الدراون نيكلوراون تحت غرس إيران علامة زقبر متكعتي فتسمن نيران بمسرة أب تركب زقرب قمقام سليا أزوم متكعتتات أو تهدراو عاقمن تكالات نيكلورن إيرانن رؤي قدات أوريدوم يوم يخون مبر ببعلو اتمنقستي بوليتيكا وقرصون مرحنتون حجون يقتلالو أبت مقابايا خالوت وسنت سبات كاب محبرسب سليا أمريكا انتلا جون راتكليف تساتيفهم نيروم نسوم إيران بيعنت واشنطن ننوح اوان كم استراتيجيكاوي سقات كترقى مصنحة أسميرومولو نعسرتتات عمتات زباويت الإيران مدبات ميسايلاتان هرفاناتان نمونان نيكلوراوي أطوارن أب مأخل عالم لخاوي كتعات تاخم تهلو جيروايو قناخ أب واشنطن استخايد زتا كابوتا دراو تنتان زحالفة كال زعامو نقريو أقاليعو نسود ما بزعبا مغنينات تخوينات زنبر زي مكراويو كلمة ركب حدا معالتي حدا العلواي بعد سلطان تسأل قرش برا أمريكا زخونة جو كنت كاب مزنتو بولنتو تسلابيتو أبتنا يسم بتارب دابيو كنت إيران أمريكا ولا حنت هتوتو سقات أي صعبة كبل تخراخيرو إذا مقلتيو وتهدراو سقمتي موساد بحقي أدلاي دينيرو نزبل كبير حطو على عليو أوش تخفلت أخيبا أبالات كونغرس نسبة سلطان سليا نصورنت مبرهي كهبوهم سقطي جيرو ملوميوم إيران بحق هتوت حدقا ختسعب تخيل دونيرا اتمحبر سب مربب سليا أب قمقاماتو سمم معني روودو ويس بوليتيكا وسنتات لعلت مرتعو تسمعت نيروم إزوم حطوتات زيوم أب أهقراوي بوليتيكا قد سألو زخونة مواطر ينصبارو يوم حيل متقام قبول زخونة اللو معاسيو اتمتقعتي بتئزاز بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب كخون كله نسود ليت إيران نمونا نيكلير نأمريكان نغند مشارقتا أبتزوبان إسرائيل حدقا خمز فتر موجتوم يوم بتأمامتها واشنطن معقات مسفحفح نيكلير قدايت التعلميو يخون مبر بزحات نقفتي زخينات زبقاس زباوي خينات كيبقس سقات حدير اللوم كمزلو يزاربو أبت مقلت استلعلي كالق زت حساسب نتبي مساببو بحر هرموز ستريت اوف هرموز تباهيلو زفلت استراتيجيكاوي مسمر ما يونيرو أوش متفارس زركب إز مساببو بحري أب مدري كابزلو أزيوم أقدس مسمرات ساعات حديو أستاتا حمشا إجام قربنا دا العالم بزبيلو يحلف اتقجت نزمت أبو بحري انت السناخيلو اتي سعبين كاب نهري واغان دادي أب أفريقيا خساب قطباوي زي من رقاق أب إيسيان أوروبان بمسعب أب كل قرناعات عالم كبت سحزخ الوطري كسعب يخقليو سبا سلطان سليا أمريكا إيران أب أوان قجت لازم اسمر كتعاطو ويكتسناخلو خطفتن كم تخقل نوح أوان كم استتصبيو تزاريبهم كم زعين السقمتي قبل على قطبة هجرات معراب سقط مقبار ترايزي كونس تتا عالمن قطباوي بلصقنا عالمن كساب كندي بصنوع استتأسسرو مخانهم زرئيو كم إيرتران زعم السلا هجراتن أما لأفريقيا نزركبا خالقوتن زوم جيوبوليتيكا وقالستات رحوقات كمسلو يخوليهم قناخ صعبيناتهم مبزعتو جيزي كساب وشت بيتيو زبتصح أب ما أخلاي مبراغز تخايدو قات كابت زوبا زحلف وحزي سدتنياتات قطباوي قلولاو كومون بوليتيكاوي وطرات نغهلو أبركتو خمس قبرو تاريخ السندو حقيو
በዚ ምኽንያቱ ድማ ኣብ ዓለም ሰላም ተጸዋርነት ዘተባብዑ ድምፅታት ወሰንቲ ኮይኖም ዝቕጽሉ ወተሃደራዊ ዓወታት ንበይኖም ዘላቐ ምርግጋእ ዘምጽኡሉ ኣጋጣሚ ሳሕቲ ምዃኑ ታሪኽ ይነግረና እዩ። ሓቀኛ ሰላም መብዛሕትኡ ግዜ ዲፕሎማሲ፣ ትዕግስቲ ከምኡውን ሃገራት ንመቐናቕንተን ከም ጸላእቲ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ናይ ሓባር መጻኢ ከም ተሳተፍቲ ገይረን ንምርኣይ ዘለወን ፈቓደኝነት ይሓትት። ሎሚ ሰበስልጣን ስለያ ከም ዝኣመትዎ ስርዓት ኢራን ዓቕሙ ዝተዳኸመ ክኸውን ይኽእል እዩ። እንተኾነ ግን እቲ ወሳኒ ሕቶ ሕጂ እውን ኣይተፈትሐን። ዓለምና ናብ ዝበኣሰ ግጭት ድያ ወይስ ናብ መገዲ ድርድር ክተምራሕ? ኣብ ዝኾነ ቦታ ንዝነብሩ ተራ ሰባት ካብ ቴህራን ክሳብ ቴል ኣቪቭ ካብ ዋሽንግተን ክሳብ ኣስመራ መልሲ ዝሕቶ እዚ ኣገዳሲ እዩ። ምኽንያቱ ኣብ ድሕሪ መጋረጃ ነፍሲ ወከፍ ጂኦፖለቲካዊ እስትራቴጂ ህይወት ወዲ ሰብ ኣሎ። ንሰላም ዝዓሰላ ጽባሕ ተስፋ ዝገብሩ ቆልዑ ምርግጋእ ዝደልያ ስድራ ቤታት ከምኡውን ጸብለልትነት ዘይኮነስ ክብርን መንነትን ዝጠልባ ሃገራት ኣለዋ። ኣብ መወዳእታ እዚ ዘመን ዝምህረና ቀሊል ግን ከዓ ሓያል መልእኽቲ ነስተብህለሉ ጥበብ ኮይኑ ይስምዓና። ኣብ ፍርሒ ዝተሃንፀ ጸጥታ ተኣፋፊ እዩ፣ ግናኸ ኣብ ፍትሕን ዘተን ዝተሃንፀ ጸጥታ ዘላቒ እዩ። ሰላም